خلنا اروح اخذ فلوس من كرار، شوف شو اطلع له حجي. تعال شكو، يلا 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 يلا. نزولات. يلا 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 يلا. اي تعال، طب انا هاي الشاحنة صار ساعة يصيحون عليها، وديها. واقف واقف، انا جايك بشغله، كل ساعة يطفى علينا، بس اعطيني فلوس خلنا اودي له. تعال هسه، تعال يعني هنا هسه. عرفنا من ابو السحب، انت شو مخلي عطر وسابع؟ مو رايح يم جماعتي، نريد نطلع. طب وانا احكي لي شنو الموضوع؟ لا وين، نريد نروح يم جماعتي نطلع. متاكد؟ ايه. يعني لا منا ولا منا؟ لا يابا. لازم هاي الشاحنه، ايش قد فلوس ابو السحب؟ يمكن 25 هيك. 25، لا تقول هيك، تريد زايد تاخذها الك كاك لا ابو السحب وتجي، افتهمت؟ يلا لا تضيع الفلوس. يا معودة هاي جايك، بس انتظرينا بالحديقة. هاي انا جاي. جايك، ايش طب بيك؟ انا وين رايح؟ رايح هنا اودي فلوس ابو المولدي. هلا كرار. هلا. اقول لك كرار، وين وديت طبانه؟ يودي فلوس ابو المولده. انت ايش تدري؟ وينك حتخابر صاحبتي؟ اه. قاعد تسالني بالحديقه، هسه حجيش بس ثانية انت واحدة. صدق تحكي لو؟ اي والله. وين سمعتي خابر؟ سمعت هنا بالحديقه، هنا بالباب. انت متاكدة طبانه نفسه يعني؟ نفسه. وبيده الفلوس؟ اي لو طلع برا. هذا وين ماخذ الفلوس؟ ويقول لنا طبوا جوا طبوا جوا، انا هاي راح اودي الفلوس المولده، كذاب. ولا طلعتوا تكذبون علي. شنو يا عف عليك، شنو احنا نسوي؟ يعني متاكدين سمعتي خابر؟ وانا هاي خرب. هذا معقولة؟ زين شو معرفة بهاي السوالف ومن ايش وقت؟ خل اراقبه واعرف ايش جاي يسوي. بس هذا وين صار؟ تاخر علي. يما لك حيتاخرت علي. شلونك؟ شلونك؟ مشتاق لك. ذاك اليوم غير قلت لك تعالي وما جيتي على اشتري. شو المهم؟ مشتاق لك والله أنا. جيت وصلتك علي؟ اي انا جبتهن، بس هسه خلنا نتمشى. كمل وراقبه، فلوسي راح، انا ادري بيها. اقف حبيبي قبل لا اتمشى، طيب الفلوس. يا معود هسه خلنا نتمشى، نقعد شوية. ولك ما حتى ترتاح نفسيتك الدنيا. يلا هاي، خلنا نحسب هنا. فلوسي! طب انا انت مو قلت راح اوديهن لابو السحب؟ شنو هاي الفلوس؟ جابك جابك. جابني؟ ولك انت جابك على هاي، عليك انت جابك على هاي السالفة، ايش وداك؟ لك بعدكم شنو هذا الجيل؟ بعدكم بقد القنادر، واحد يقط بالثاني. جيب الفلوس. اعطيني اياها. تعال تعال. اخذت فلوسي. طب انا اليوم الفلوس اطلعها من عيونك، امشي.